السلام عليكم. واخيرا قررت ادخل اليوتيوب. انتو جاهزين؟ ولا انا بصراحة، بس خلينا نبلش. Let's go. كثير حابين تعرفوا مين انا؟ انا ديكستر من اللاذقية، عمري 26 سنة، ساكن باسطنبول. حسيت حالي بقسمة ونصيب. Okay، let's go نبدا. هلا اليوم الفيديو راح يكون عبارة عن جواب عن الاسئلة، لانه كثير سالتوني، في اسئلة كثير موجودة مثل هيك، فرح جاوب عليها. هلا اول سؤال اجاني غريب كثير: لو خيروك تتزوج عقيمة انت مش بتحبها، هي بتحبك حب صادق، او تتزوج وحدة انت بتحبها هي خاينة وتمثل حبها الك مش عقيمة. السؤال اللي بعده: من وين انت وكم عمرك؟ رجعوا على بداية الفيديو، برجع بعيد، من اللاذقية، عمري 26 سنة. اللي بعده: ليه ما عاد تفرجينا وجهك؟ اخوان، هذا محتواي، ان شاء الله بيجي يوم بتشوف وجهي، اتمنى. هذا السؤال كتير حبيته، عجبني هذا السؤال كتير عجبني. كيف خطر في بالك هذا المحتوى؟ كيف خطر ببالي؟ انا صار لي سنين على ال social media، مبدئيا براقب، بشوف وكذا، شفت كذا شخص عم يحاول يعمل نفس المحتوى، او اصلا هو عامل نفس المحتوى، بس عنده اخطاء، عنده اخطاء كثيره. فانا عملت ال analyze، لاحظت انه شو عنده اخطاء، عنده نواقص، تممتهم وابتديت هيك. من لهجتك مبين اما اردني او فلسطيني، وعلى كل حال انا بحب البلدين. تحياتي الك من سوريا الحارة. وانا من سوريا، تحياتي لاهل الاردن لاهل فلسطين، لكل بلدان العالم. انا بدي حبيب بس ما في نصيب. اخواني اللي فاضي بدها حبيب بس ما في نصيب، بعملوا لها نصيب. حدا يكتب بال comment يصير لها حبيب. يعني ريالي ولا برشلوني؟ الصراحة أنا ما بتابع كرة قدم نهائيا، ولا إلي علاقة بالموضوع. هذا السؤال: حلاوة الجبن حمصية ولا حموية؟ فوتوني بالحيط من البداية، نحن مش عارفين حلاوة الجبن حمصية ولا حموية. اخوان الكل يكتب بالكومنتات، بس ما حدا يتخانقها، بدون خناقات. فرجينا وجهك. هل تضع اللسان في الشارع؟ اه طبعا اضع اللسان في الشارع، وانا ونايم، ولما اروح على الشغل، بكل مكان، كل مكان بضع اللسان. طبعا لا. ممكن تصير daddy؟ انت اسألنا صار دورك، انت اسألنا صار دورك. Okay، بتحبوا نعمل هيك كمان فيديوهات part 2 part 3، جواب على الاسئله تبع المتابعين، الاسئله اللي بتسالوني اياها؟ وبتحبوا كمان اعمل فيديو انتقاد الفيديوهات الموجوده على التيك توك، الفيديوهات التافهه؟ اعطيني حل يلي بيحكي ببرود وبيرد متاخر وبيتجاهل. تعطيه block ثلاثي الابعاد، خلص. يعني اذا عم يتجاهل خلص اعطيه block ويمشي. فيديوهاتك كتير بتضحك جد، شكرا كتير إلك. كل ما بكون زعلانة بتفرج على فيديوهاتك وبضحك. أنا رح ضل موجود هون مشان ضحكت. شو دارس؟ ليش مبين عليك إنك أردني مو سوري؟ هلا أنا درست تمريض، ممرض، أنا حاليا بشتغل بالتمريض. ليش مبين إنك أردني مو سوري؟ هلا أنا لهجتي أصلا فايتة بالحيط لأني عايش برا، فلهجتي أصلا فايتة بالحيط. أوصف نفسك بكلمة. إنسان. ايديك بعض على راس الجبل، البيضة بتنزل على اليسار ولا على اليمين؟ يعني next. اولا انت بتجنن، ثانيا ليش بحسك مالك حيل تعمل فيديو؟ شو بتكرهنا؟ لا طبعا ما بكرهكم هذا ابدا، لا انا حابب الموضوع، بالعكس انه بحب اعمل فيديوهات وخليكم تبتسموا وتضحكوا، لا بالعكس بحبكم. سؤال يطرح نفسه: اذا انت من سوريا شو منقول للقطايف بحما؟ ما بعرف، اكتبوا لي. جماعة حما اكتبوا لي ايش بتحكوا للقطايف بحما؟ لماذا نلتقي أنا وأردوغان؟ لنشرب المرطبات مثلا؟ احكي لنا موقف محرج صار معك. اخوان اذا احكي لكم مواقف صارت معي راح اجيب العيد، مستحيل. لقدام لقدام ان شاء الله بعدين. شو اكثر شي بتحبه؟ نسو... اهلي. طبعا. واعطوني رايكم بالفيديو، واعذروني اذا كان في اي اخطاء، لانه هذا اول فيديو بصوره على اليوتيوب، والقادم راح يكون افضل. الكل يكتب رايه بالكومنتات. لا تنسوا تشتركوا بالقناة.